نودع اليوم هرما من الحجم الكبير على مستوى السياسي وعلى مستوى تدبير الشأن المحلي بمدينة مراكش. نودع الفقيد عمر الجازولي، هذا الرجل الذي ترك بصمة فريدة متميزة على صعيد مدينة مراكش والجهة كذلك. لا يمكنك أن تعرف قيمة الرجل إلا حينما تشارك في تدبير الشأن المحلي، لتقف على بصمته، على أفكاره، على قدرته في تدبير كل المرافق وكل القطاعات. اليوم هي خسارة لأسرته وللأسرة الكبيرة لمدينة مراكش. كنا نأمل من الله تعالى أن يشاركنا في يعني في المشهد السياسي المقبل، أن يكون له أثر ولو من بعيد في تشكيل المشهد السياسي المقبل، لكن قدر الله والمنية، فلا يمكننا إلا أن نقول إنا لله وإنا إليه راجعون. إذن وفاة السي عمر الجازولي وخبر حزين، ليس فقط بالنسبة لعائلة السي عمر الجازولي أو لأصدقائه أو لأقاربه، بل هو خبر حزين بالنسبة لجميع المراكشيين ولجميع المغاربة أجمعين. ذلك لأن هذا الرجل كان يعتبر رمزا وقيمة كبيرة لهذا الوطن، لأنه أولا رجل وطني غير على مالكه وعلى وطنه وعلى شعبه، وأفنى حياته وعمره من أجل خدمة مدينة مراكش ومن أجل تنمية هذه المدينة حتى جعل منها من أفضل الوجهات السياحية العالمية. سي عمر الجازولي إنجازاته تتكلم عنه، والعمران اللي تخلف مدينة مراكش تتكلم عنه، والمعالم اللي خلف مدينة مراكش تتكلم عنه، والأثر الإيجابي اللي خلف في ساكنة هذه المدينة، حيث تنوعت القصص وتنوعت الروايات وتنوعت الحكايات في حق هذا الرجل وفي حق إنجازاته، على اعتباره كان رجلا حكيما، رجلا سياسيا بامتياز، كيدير الخير في الناس بطبيعة الحال. هذا الخير هو اللي خلى اليوم مجموعة من الرواد، مجموعة من الفاعلين السياسيين من مختلف المشارب السياسية، حجوا اليوم إلى بيت السي عمر من أجل أداء واجب العزاء. إنا لله وإنا إليه راجعون، وعزاؤنا واحد كمراكشيين في حق السي عمر الجازولي. اليوم جميع ساكنة مراكش تصلت بهذا الخبر، بهذه الفاجعة ديال وفاة شخصية من شخصيات السياسية البارزة في مراكش، هو السي عمر الجازولي اللي كنت حصلي الشرف كنت بجانبه في اللائحة تاعت 2009، ومن الناس اللي عطاو الكثير لمراكش في السياسة المحلية، ومن الناس اللي تعتبروا كبيبليوغرافي كواحد المرجعية السياسية لمدينة مراكش. وإنا لله وإنا إليه راجعون، وباسمي وباسم الجمعية تنعزيو جميع المراكشيين في هذا السيد اللي ضاعت فيه اليوم مراكش. سي عمر غني على التعريف، سي عمر غني على التعريف، سي عمر ديال مراكش كامل. سي عمر كان رجل لطيف، سي عمر ولد الخير والله، وكان ولد الخير والله، يعمرها دار وولد البلاد. وسي عمر اللي قلت لك عليها ما غاديش نجي انا هو هذاك، لان سي عمر تنعرفو انا من نهار حليت عينيه، حليت بسي عمر لانه انا ولد عائله. وسي عمر من الناس اللي خدموا مراكش، وسي عمر اللي بقاو غادي يبقاو في التاريخ، البصمه ديالتهم في التاريخ في مراكش، لانه البصمه ديالتهم ما عمرها ما تحيدش. لان جاو جوج المجالس اللي جاو ما جاو بحال السي عمر، والدليل على هذا راه شافوا الناس اللي زار في الوقيته ديال فاش كان السي عمر، والوقيته فاش جوج المجالس.